السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدين الكرام، مرحبا بكم مرة أخرى. اليوم غادي نديرو تصحيح نتاع الوطني نتاع 2011 نتاع جميع المسالك العلمية والتقنية والأصيلة. وبالطبع الا كنتو حتى نتوما في الادب راه تقدروا تخدموا عندكم تماما نفس الدروس. يعني اول حاجه كيف ديما تنقول، الا ما خدمتوش هاد الوطني ما تشوفوش الفيديو، لانه ما يمكنش لكم تستافدوا فقط غير وانتم كتفرجوا في التصحيح. خصكم تخدموه هو الاول عاد اللي تشوفوا التصحيح باش تشوفوا الاخطاء ديالكم. بون نبداو هو الاول بالتكست. We all know that the cell phone is one of the cheapest means of communication. We can communicate with our beloved ones, relatives, or any person all around the globe by sending a text message or by making a call. يعني كاع حنا كنعرفوا بلي التليفون هو واحد الوسيله ديال التواصل، واحد ارخص من وسائل التواصل، من ارخص وسائل التواصل اللي نقدروا نتواصلوا بها مع الناس اللي حنا كنبغيو، مع العائلات ديالنا ولا مع اي شخص في العالم، عن طريق نصيفطوا لهم ميساج ولا ندويو معاهم ابل. One important use of the cell phone is to send text messages. واحد الاستعمال المهم ديال هاد التليفون هو انك تصيفط مساج. It is an easy way to communicate. واحد الطريقة سهلة باش انك تواصل. We simply type the message. قالك simple ممكن نكتبوا المساج send it كنصيفطوه in just few seconds وبعد ثواني معدودة it will reach another person in any place around the globe. غادي توصل واحد شخص واحد آخر في أي مكان في العالم. Moreover أكثر من ذلك with the cell phone we can send money. باستعمال التليفون نقدروا نصيفطوا الفلوس، check internet emails نشوفوا الايميل ديالنا or even watch the news on TV station. نقدروا حتى نشوفوا في TV station نشوفوا النيوز اللي هي الأخبار. Technology certainly plays an important role in our daily life, but too much use of cell phones may be harmful. يعني التكنولوجيا بالطبع يعني كتلعب واحد الدور مهم في الحياة اليومية ديالنا، ولكن داك الاستعمال الكثير نتاع التليفون يقدر يكون harmful، خايب خطير كيضر صحتنا. According to some studies، من خلال بعض ديال الدراسات we are exposed to electromagnetic radiation when we use cell phone. يعني فاش كنستخدموا التليفون ديالنا نتعرضوا لبعض ديال الرادارات. This radiation can cause biological transformations in a human body, affecting brain tissues and causing hair loss. بلاتي هاد الرادارات هادو كيقدروا يخليو لنا اولا يبدلوا لنا بعض الحوايج اللي هما بيولوجيا في الجسد ديال الانسان، اللي كتاثر ولا اللي كتافكتي لنا الانسجه الدماغيه وكتسبب لنا هير لوس هو تساقط الشعر، سكين ريدنين تجاعيد ديال هذا ديال البشره ديالنا، ميموري لوس الذاكره ديالنا ماشي كنفقدوها تماما ولكن بحال قلتي كنساو، brain cancer كونسير ديال الدماغ and sometimes death بعض الخطرات الموت. Many researchers warn people against the use of cell phones. يعني بزاف ديال الباحثين حذروا الناس من استعمال التليفونات because they think it causes brain cancer، لأنهم كيعتقدوا أن هذاك التليفون يسبب لنا الكانسير للدماغ. Yet وخا هكاك there is no scientific evidence so far. لحد الآن مازال ما كاينش واحد دليل علمي على هاد الهضرة هادي. A group of researchers in Europe are trying to determine the risks of using cell phones through a big project called Cosmos. يعني واحد الجروب نتاع الأوروب نتاع researchers نتاع الباحثين في أوروبا كيحاولوا باش أنهم يجبدوا لنا المخاطر نتاع استعمال الهاتف عن طريق واحد البروجي اللي هو كبير سميتو كوزموس. They are studying the effect of mobile phones on users' health. يعني بحثوا ولا يدرسوا لنا النتائج او لي زيفي اللي كيديروا لنا التليفون على داك الشخص اللي كيستخدمه في الصحه ديالته، يعني داك التاثيرات على الصحه ديالته. Professor Laurie Challis, a new member of that group، واحد الممبر جديد في داك الجروب نتاع researchers says، قال the study is crucial. يعني هاد الدراسه هذه مهمه بزاف وحساسه في نفس الوقت. and we still do not know if the use of mobile phones causes cancer or not. ولحد الآن مازال ما عارفينش واش الاستعمال تاع الهاتف يسبب لنا كانسر ولا لا. He also remarks that تذكر أيضا بلي the balance of evidence suggests that it does not, but we need to be sure. يعني هادوك
التوازن ديال هادوك لي زيفيدونس اللي لقاو، الدلائل اللي لقاو، كيقولوا مثلا انه راه ما كيديرش الكونسر، ولكن خاصنا نكونوا متاكدين 100%. دكتور ماريال توليدانو another investigator in the same project، واحد researcher investigator هي researcher، واحد باحث في نفس البروجي اللي هو كوزموس، suggests that يقول أن the best thing we can do now is to observe the health of a large number of users over a long period of time to see if، يعني كيقول انه احسن حاجه نقدروا نديروها دابا هو نلاحظوا الصحه نتاع واحد لارج نمبر، واحد العدد كبير من الناس اللي كيستخدموا الهاتف لواحد المده طويله، باش نشوفوا if the long term، يعني واش من على المدى البعيد there are any links، واش كاين واحد الرابط او روابط ما بين السيلفون والكونسر. the project will last for more than 20 years، هذا البروجي اللي سميتو كوزموس غادي زعما يستمر لمدة أكثر من 20 سنة and will evolve، وغادي يدير لنا 2500 phone users، 2500 ديال الناس اللي كيستخدموا تليفونات across 5 different European countries، حول 5 ديال الدول أوروبية مختلفة. in any case، في أي حالة the excessive use of cell phones may be too risky، يعني الاستعمال الكثير الزايد نتاع التليفونات يقدر يكون risky، فيه خطورة. cell phones should be used for emergencies and not for long conversations، يعني التليفونات خصهم يستخدموا لحالات الطوارئ، ماشي واحد الكونفرساسيون هي طويلة. we need to be cautious، خصنا نكونوا حذرين. prevention is better than cure، يعني الوقاية خير من العلاج as the proverb goes، كما تيقول البروفيرب. دابا ندوزو للتصحيح ديال التمارين. choose the best title for the text، اشنا هي احسن تيتر اللي ممكن كيدوي لنا على اللي كيعبر لنا على التكست ديالنا. cell phone use and the internet، استعمال الهاتف والانترنت. cell phone use and health، تليفونات والصحة. cell phone use and technology، استعمال الهاتف والتكنولوجي. إذا هنا كندويو على cell phone use and health والصحة. are these sentences true or false؟ justify، واش هاد الجمل صحاح ولا خطأ؟ علي جوابك، وبالطبع التعليل كيكون من النص. الا بغيتو كديروا شي حاجه من عندكم تقدروا تخرجوا على الموضوع اللي نتوما غادي تجاوبوا عليه، بلس كاتبين لكم الفوق base all your answers on the text، يعني كاع الاجوبه ديالك جبدهم من النص. using cell phones for communication is very expensive، يعني استخدام الهاتف ولا استعمال الهاتف للتواصل غالي بزاف. هنا هي أول جملة عندنا في النص. false، a cell phone is one of the cheapest means of communication، يعني هو من أرخص وسائل الاتصال أو التواصل. 2. Dr. Mariel Toledano is a researcher in the Cosmos project، يعني هو واحد الباحث في ذاك البروجي اللي سميتو كوزموس. الجواب هو true، another investigator in the same project. علاش خديت هاد الجملة من النص؟ لأنه هو قالك دكتور ماريال توليدانو another investigator in the same project، إذا حتى هو same project هو Cosmos project، يعني نفس البروجي، وحنا في نفس البروجي كندويو على Cosmos project. 3. The Cosmos project will involve phone users only from Europe، يعني غادي يدير لنا فقط هذوك الناس اللي كيستخدموا التليفونات غير اللي كاينين في اوروبا فقط، يعني ماشي العالم كامل. هنا true لان قالك across 5 different European countries، يعني حول 5 دول اوروبيه مختلفه، ماشي دول في العالم. answer these questions، نجاوب على هذه الاسئله. what diseases may be caused by electromagnetic radiation from cell phones؟ اشنا هما diseases، الامراض اللي يقدروا يتسببوا، اللي يقدروا يكونوا متسببين لنا من طرف داك الرادارات اللي يدير لنا التليفون، اللي كيعطي التليفون. هنا عندنا hair loss، skin reddening، memory loss، brain cancer، تفقد الشعر ديالك، تجاعيد، memory loss الذاكرة ديالك تضعف ولا تمشي، brain cancer هو الكانسير ديال الدماغ. بالنسبه لهاد التمرين الا درتي غير جواب واحد، يعني الا درتي واحد ديزيز مثلا غير هير لوس بوحدها غتحسب لراسك 0.5، الا درتي جوج واكثر غتحسب نقطه كامله لراسك. 2.
What do the Cosmos Project researchers want to find out؟ شنو هادوك الناس الباحثين في داك البروجي نتاع كوزموس شنو باغيين يكتشفوا؟ So the risk of the use of cell phones يعني مخاطر استخدام الهاتف أو التأثيرات نتاع الهاتف the effects of using cell phone أو اللي درتو حتى واش كيدير الكونسير ولا لا. مهم هي عندكم صحيح يعني 3 الاختيارات كاملين صحيح ما عنديش أنا فين نكتبهم كلهم هنايا. 3. How long will it take to complete the Cosmos project؟ باش يكمل هذا الكوزموس project شحال الوقت خاصو؟ So it takes more than 20 years أكثر من 20 سنة. 4. What should cell phones be used for according to the writer؟ بالنسبة لذاك الكاتب بالنسبة ليه هوايا كيفاش إمتى خاصنا نستخدمو التليفونات؟ For emergencies فقط للطوارئ. Find in the text words that mean almost the same as. غنقلبوا في التكست بعض الكلمات اللي يعنيو لنا نفس هادو اللي عندنا. The world كاينه في باراجراف الاولانيه هي the globe. Dangerous harmful. Too much شي حاجه كثيره هي excessive شي حاجه زايده على الحد ديالها. What do the underlined words in the text refer to? It يعني كيفاش باش تفهموا بالضبط هذا السؤال يعني فاش كتوصل ديك it كتعرف عليش كتهضر يعني هذيك الحاجه اللي كتهضر عليها هي اللي غتكتب بحال مثلا it هنايا كنهضروا على the message. They كنهضروا على many researchers. He كنهضروا على داك الباحث اللي هو بروفيسور لوري ولا بروفيسور تشارلز اللي دار لوري بوحدها اللي دار تشارلز بوحدها بلا بروفيسور صحيح المهم نفس الشخص. نمشيو دابا اللانجويج اللي فيها 15 نقطة. Give the correct form of the words between brackets. جوج نقط كل واحد نقطة. Talented people are often ambition and creative. هنا محتاجين adjective. علاش؟ لأني كنهضر على talented people كنوصف الناس اللي هما موهوبين يعني هما غالبا كيكونوا ambitious and creative. 2. Some parents show a lot of tolerance towards their kids' behavior. بعض الآباء كيبينوا بزاف ديال التسامح كيبديو يظهروا بزاف ديال التسامح الدراري ديالهم السلوكات ديال الدراري ديالهم. إذا هنا التسامح هي tolerance محتاجين a noun. B. Rewrite the sentences beginning with the words given. يعني دائما هادو كيعطيكم بحال هاد السؤال انك تعاود تكتب دوك الجمل بنفس داكشي اللي بادين لك زعما بالجمله اللي بادين لك بها يعني من داكشي اللي بادين لك نتايا غادي تفهم شنو خاصك دير. So an earthquake destroyed a city in New Zealand in February 2011. earthquake هو هزة أرضية. destroyed هي دمرت واحد المدينة في نيوزيلاند في فبراير 2011. a city in New Zealand يعني هنا بديت بالobject ديال هذيك السنتنس الأولانية إذن غادي ندير اوتوماتيكمون غادي نفكر في passive voice. was destroyed in February تقدروا ديروا by New Zealand ولكن ما كاينلاش لانه الا كان مثلا عندكم جمله بحال هكا بزاف ممكن كاينين شي وحدين اللي ما يقدروش يفرقوا ما بين زعما بزاف ديال الحوايج ما بين السبجكت ما بين الاوبجكت ما بين شي حاجه اخرى لكمالات الجمله ما بين prepositional phrase كاينين اللي ما كيفرقوش يعني غادي نتوما تخدموا فقط غير على الفيرب was destroyed وداك الprepositional phrase اللي كنت شرحت لكم ديك المره انه اي حاجه تابعه لينا واحد in مثلا واحد الpreposition in to for داكشي اللي تابعها خاصنا نكتبوه في الاخر نتاع الجمله. هنا درنا was destroyed لأن عندي في الجملة الأولانية an earthquake destroyed يعني destroyed عندي في simple past. إذن الverb to be اللي أنا غادي نضيفه في passive voice خاص يكون في simple past. داكشي علاش درت was و destroyed راه هو past participle نتاع verb to destroy. 2. Will the students take part in the sports competition? Mr. Brown يعني واحد the headmaster asked سولنا داك المستر براون قال ليه واش التلاميذ غادي يتشاركوا في الكومبيتيسيون المنافسه نتاع السبور. اذا هنا asked انا عندي reported speech عندي asked عندي سؤال وحنا عارفين السؤال فاش كنبغيو نديروه في reported speech كنديرو if ولا whether. إذا هنا درت أنا if the students would take
part in the sports competition. 3 I didn't. وبالطبع will كترجع لنا would. إلا درتي will عندك خطأ وخا درتي ديك if. I didn't accept Jamal's marriage proposal. Layla said would regret. يعني ما قبلتش الطلب نتاع الزواج اللي طلب منها جمال، وهي قالت هاد الهضرة قالتها بواحد الندم. ليلى wishes كتمنى she had accepted Jamal's marriage proposal. Anyway ما قبلتش ما تزوجت. So C put the verbs between brackets in the correct tense. أنا عندي عندي الأفعال غادي نديرهم في الزمن المناسب. It's the best novel I read ever. Antonio told the teacher. يعني أحسن رواية قريتها في حياتي. إذا ديك ever إلا كنتو باقي عاقلين غتلقاو أنها في indication نتاع present perfect. إذا it's the best novel I have ever read. علاش درنا present perfect؟ present perfect شي حاجة اللي بدات لنا في الماضي وباقي عندها تأثير في الحاضر، لأنه لحد الآن مازال ما قراش شي نوفل اللي حسن من هذيك اللي فايت ليه يقرا في الماضي. داكشي علاش يقول أحسن نوفل قريت لحد الآن. By this time next week Eunice joined the summer camp in Ifran. يعني فاش غيوصل بحال هذا الوقت هذا اللي حنا فيه دابا، ولكن في السيمانه الجايه يونس غادي يكون ديك الساعه التحق بواحد مخيم صيفي في إفران. إذا هنا عندي the future perfect will have joined the summer camp in Ifran. Fill in the blanks with the appropriate words from the list. هادو هما relative pronouns. when كنديروها فاش كنبغيو نعبروا على time الوقت. whom على person على الشخص، ولكن فاش كيكون في موضع ديال اولا في موقع ديال المفعول به، فاش كيكون هذاك الشخص اللي كنهضر عليه هو المفعول به. هو تا هو الشخص، ولكن فاش كيكون الشخص في دور الفاعل. هو الفرق ما بين whom و who. which فاش كنبغي نهضر على شي حاجه a thing an object واحد الحاجة واحد الحيوان. where فاش كنبغي نهضر على a place. so he wants to know بغى يعرف country will organize the next Olympic games. بغى يعرف شمن الدولة اللي غادي تنظم هذاك الألعاب الأولمبية الجاية. إذا هنا علاش باغي نهضروا كنهضروا على country. country is it a person واش هي شخص؟ no. is it a place واش هي بلاصة؟ yes. etc. It is a place، ولكن فكنهضروا عليها ك object كواحد الحاجة. بغيت نعرف فين غادي ولا بغيت نعرف بالضبط باللغة العربية الفصحى ديالتنا كاين بعض الخطرات كنقولوا بغيت نعرف فين غادي ينظموا الأولمبيات، ولكن فاش كتكون مثلا بحال كونتري بغيت نعرف اش من دولة غادي تنظم لنا الأولمبيات. يعني بعض الخطرات هاد الريلاتيف برونون من كثرت ما هما ساهلين بعض الخطرات يقدروا يكونوا تريكي يعني خداعين. اذا باش نتجاوزوا حنا هاد الشيء هذا غادي نديروا البراكتيس براكتيس براكتيس، نخدموا بزاف ديال التمارين باش نوليو نعرفوا الفرق. So he wants to know which country will organize the next Olympic Games. 2. The young man is next to me in the picture is my neighbor. يعني هذاك الراجل اللي كاين حدايا في التصويره هو الجار ديالي. اذا كنهضر على a person في موضع الفاعل. اذا who is next to me. Fill in each blanks with the appropriate phrasal verb. Our teachers intend to بغاو باش يديروا a new English club، واحد كلوب جديد نتاع الانجليزيه. اذا make up put on set up. make up هي فاش كتختلق شي حاجه، كتختلق شي كذبه، كتختلق شي عذر، كتختلق شي استوار. put on فاش كتلبس حوايج ديالك مثلا. set up هي establish فاش كتبغي تبدا شي حاجه. اذا اللي صحيحه هنايا هي set up. I really don't him on this point. turn down agree with look after. إذا الجواب الصحيح هنا عندنا هو agree with، يعني I really don't agree with him on this point. ما متفقش معاه في هذه النقطة هذه. turn down هي فاش كترفض شي حاجة. agree with هي انك تتفق مع شي حد. look after هي فاش كتكون
look after باش كتشبه لشي واحد. match each expression with its appropriate function. Why don't you join our sport team? إذا هنايا علاش ما تنضمش الفريق ديالنا في السبور. it's a suggestion. could you make a photocopy for me please؟ واش تبقى دير لي photocopy please. إذا هنايا requesting. I'm sorry I have given you the wrong change. سمح لي عطيتك الصرف خطأ ماشي هو هذاك. it's apologizing. عندكم تلقاو I'm sorry to say this but you are wrong مثلا ولا شي حاجة تكتبوا apologizing. no خصكم تردوا لبال الجملة. she didn't train hard. ما تدرباتش مزيان. as a result نتيجة لذلك she lost the tennis tournament. خسرت في التنس في التورنوا ديال التنس. it's cause and effect. بالنسبه للرايتين عندنا انه واحد الصديق ديالك ديسيدا انه يجي المغرب يسكن في المغرب وبغاك انك تعاونو باش يختار السيتي ولا بلاصه ولا شي تاون باش انه يسكن فيها. انت غادي تكتب له واحد الايميل غادي explain why the city or town you suggest is good for him. علاش مثلا اختاريتي اللي هي يا اما تاون يا اما سيتي، علاش اختاريتيها وعلاش كتظن انها هي احسن بلاصه بالنسبه لذاك الشخص باش انه يسكن فيها. هنا عندي واحد الرايتين كتبتها منى. صراحه ما سولتهاش منين لانه كنتسنى باش تكونيكتا ما تكونيكتاتش ولكن كنظن انها ما عندهاش مشكل. So dear friend I'm emailing you. بالنسبه لمنى معلومات اللي انا عارفه عليها انها باك حر ماشي كتقرا في الباك. باك حر وزعما هي مزوجه وعندها وليدات يعني ورغم ذلك عندها وقت باش انها تقد الامتحان قدته كله قدت الرايتين وصيفطتها ليا وصيفط لها بعض الاخطاء اللي عندها وكذا والنصائح كيفاش تفاداهم. إذن dear friend I'm emailing you just after I read your last email. يعني أنا إيميلك دابا كنكتب لك إيميل إنفو وصلني الإيميل ديالك أنا كنكتب لك دابا. I am so glad for your decision to live in Morocco. أنا فرحانة بزاف لهاد القرار ديالك باش تسكن في المغرب. You made me even happier. وخليتيني نكون أكثر سعادة أيضا when you asked me about my opinion. فاش سولتيني على الرأي ديالي. I think you did the right thing by asking me. كنظن أنك درتي واحد الحاجة صحيحة باش أنك ملي سولتيني. Most of people will suggest you Marrakesh or Agadir or maybe Ouarzazate. يعني بزاف الناس أغلبيتهم غادي يقولوا لك يا إما تجي تكون في مراكش ولا أكادير ولا ورزازات. but for me ولكن بالنسبة ليا I think Chefchaouen is the perfect place that you are looking for. هي البلاصة اللي هي أمثل اللي كنت كتقلب عليها. it's the right place for you to live in. هي البلاصة مزيانه لك انت كشخص باش انك تسكن فيها. you will ask me why. غادي تسولني علاش. well for many reasons. كاين بزاف الاسباب. in fact I have visited Chefchaouen a couple times. مشيت ليها شحال من خطره. it is a small city in the north of our country and every single time seems like the first. اول وقت ما مشيت ليها كنحس بحال اول مره كنمشي ليها. it blows my mind with its blue buildings. يعني زعما كتخليني it blows my mind بحال شي حاجه اللي كتبهرني. اوكي it blew my mind with its blue buildings بدوك البنايات الزرقاء ديالها. the kindness of people who live there. دوك الناس اللي ساكنين تما بداك اللطف ديالهم. and also with its clean area. يعني المكان ديالها كله نقي. There are many places that you will be fascinated by if you choose Chefchaouen. زعما كاين بزاف البلايص اللي غادي يخليوك تكون انت بحالي زعما تحس براسك مبهور من هذيك المدينه الا اختاريتيها. I know أنا عارفة. I know you love Asiatic and healthy food. So there are many Asiatic restaurants in the Blue City and Moroccan ones too. Don't worry, you will find everything you love there. I will send you some photos and for sure your heart will be melted away with the beauty of the city. I send you my love and I am looking forward for your next email. كنظن بلي مزيانه هكا مزيانه بالطبع. درت بعض التعديلات ماشي مشكل يعني عادي. ولكن صراحه مزيانه كاينين تسلسل الافكار كاين كلشي كول مزيان. يعني داك شويه كيك الاخطاء في الكتابه اللي عندها غادي تقدر انها تولي تكتب واحد الرايتين مزيانه. كنتمنى لك التوفيق منى.
يعني كما قلت لكم منى مزوجة وعندها وليدات ومقابلهم ومقابلة الدار ومقابلة شقة في رمضان وكذا، ورغم ذلك لقات وقت باش انها تصاوب الامتحان ديالها وباش انها تكتب الرايتين وتصيفطها ليا وتسناني نجاوبها. وكاينين نتوما صراحة ما كديروا والو وما صيفطوش الرايتين، ولكن ماشي مشكل ماشي مشكل. كنتمنى انكم يعجبكم الفيديو هذا. الا عجبكم ما تنساوش تضغطوا على الجيم، والا كنتو جداد في القناه ايضا ما تنساوش تضغطوا على زر سبسكرايب وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ان شاء الله. وكيف العاده شكرا على المشاهده، والى اللقاء في درس اخر ان شاء الله ولا في فيديو اخر.